يلا بينا نعمل الترمس عشان تسالي العيد بطريقة سهلة وبسيطة بدون نقع لساعات طويلة، وهيطلع معاكي كأنك جايباه من بره من على العربية. انا معايا هنا نص كيلو من الترمس، ممكن ليه 3 اسماء: ترمس الحلو او ترمس مستورد او الترمس السريع. بلاش تجيبي بيه الترمس البلدي عشان طعمه مر وبيحتاج نقع لساعات طويلة. انا بنقي وبشيل الحاجات اللي فيها مخرمة لونها غامق. تمام. هبتدي بقى احط عليه ميه، هغطيه بالميه، اغسله بقى كام غسله حلوه كده الاول لحد الميه بتاعته ما تبقى رايقه ونظيفه. انا هنا بغسله وبعد كده هغير الميه دي وهحطه في ميه اسيبها فيه لمده ساعتين بس. ساعتين بس، مش محتاجين اكتر من ساعتين. لو عندك وقت ممكن 4 ساعات، بس هو مش محتاج اكتر من ساعتين. هسيبه لمده ساعتين وهرجع هلاقيه بقى بالحجم ده. بصوا كبر ازاي. هبتدي بقى اصفيه من الميه دي. الميه دي خلاص احنا مش عايزينها خالص تاني، وابتدي احطه في الحله بتاعتي اللي انا هتسلقه بقى فيها. هو مش هياخد معاكي وقت خالص وهيطلع معاكي مظبوط جدا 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 زي كأنك جايباه من العربيه. وابتدي بقى ازوده ميه سلق، ميه نظيفه بقى. هحطه على نار، هحطه على النار ياخد غلوه واحده. تمام، انا عايزاه ياخد غلوه واحده على نار عاليه. هتلاقيه بقى ابتدى يغلى معاكي وبيطلع فوق الوش. كل ما الميه بتسخن هو تلاقيه بيطوف فوق الوش. اول ما هتلاقيه بقى بيقلب معاكي كده وبيغلي، خلاص انا ههدي عليه النار وهسيبه على نار هاديه لمده تلت ساعه. هتلاقيه معاكي بيستوي ومستوي حلو كويس جدا. والسوا ده برضو بيختلف من حد للتاني، في ناس بتحبه بيقر شويه، في ناس بتحبه مستوي قوي. هو مش هياخد اكتر من تلت ساعه بس كده. استوى معايا، بصوا لونه اتغير ازاي. هبتدي اخده معايا تحت الحنفيه، اصفي الميه دي برضو، انا مش عايزه الميه دي بتاعت التسويه، وهبرده بقى تحت الميه واغسله غسله كويسه لحد ما يبرد معايا. تمام، عشان انا مش عايزاه يكمل سوا، انا عايزاه يفضل على السوا ده. هبتدي بقى ازوده ميه نظيفه، ميه بارده من الحنفيه عاديه خالص، عشان احنا عايزين نملحه بقى. هغطيه بكميه ميه مناسبه كويسه، يعني ان هي تغطيه، وابتدي بقى املحه. الملح بتاعه بقى ازاي؟ انا حطيت هنا على النص كيلو معلقتين. التمليح ده على حسب الذوق، انتي بتدوقي الميه كده طرف لسانك، شوفيها بقت زي طعم اللي هي الميه بتاعت الشوربه، طعم الرز. هي ده تمليح الترمس. انا هنا دقتها لقيتها لسه شويه فزودتها معلقه كمان، فخدت معايا 3 معالق ملح. هبتدي بقى عايزه اخد منه، هاخد بكبشه نظيفه كده، معلقه نظيفه، ما احطش ايدي خالص في الميه دي عشان ما تعملش ريم. وابتدي احطه في علبه نظيفه واشيله في التلاجة. هسيبه بقى يتملح ساعتين 3 كده او لتاني يوم زي ما انا عايزه، واطلع منه واعصر بقى عليه ليمون وشويه كمون شويه شطه وروعه. بصوا الجمال، احلى تسالي وصحيه. ممكن تسلقي جنبيه حمص كمان. وكل سنه وانتم طيبين، عيد سعيد.